ذا فوكس. تركيز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن تكونوا في صحة وخير حال إن شاء الله عز وجل وعافية. النهاردة إن شاء الله عز وجل حلقتنا عن نشأة الماسونية. طيب، اللي هيبحث في أي حاجة مقروءة مسموعة، كتب، فيديوهات، يوتيوب، بأي مادة هيحاول يبحث فيها عن نشأة الماسونية هيلاحظ حاجة واحدة بس، إن في اختلاف كبير جدا في تحديد وقت نشأة الماسونية. وده ممكن يكون بيرجع لأسباب احنا هنقول بعضها، يعني للتوضيح فقط ولا ليس إلا. أول سبب إن هي أصلا جماعة نشأت كجماعة خفية، يعني بعيد عن الأنظار وبعيد عن معرفة الناس. وده عقبال أو لما ابتدى تتكشف بعض أسرارها أخدت وقت طويل، فدوت كان سبب من أسباب إن ما يتعرفش هو أصلا تاريخ نشأتها كان إيه. تاني سبب إن أصلا المؤسسين نفسهم للماسونية كان من أهم أسرارهم وأكبر أسرارهم هو عدم معرفة الناس العاديين أو حتى الناس اللي في الماسونية في الدرجات الأولى لمعرفة نشأتهم. وده عشان يقدروا يقولوا أو يوهموا الناس إن هم ليهم ضرب في التاريخ، يعني قدم في التاريخ، وإن هم جماعة قديمة جدا. تالت سبب إن هي عمرها ما كانت في الأول طول عمرها جماعة واحدة، لا، هي نشأت جماعات مختلفة في بلدان مختلفة في أزمان مختلفة. فكل جماعة كانت بتنشأ أو بتتكون، يعني ممكن يكون على تاريخ هم سمعوه جماعة تانية بلد تانية، فبيحاولوا هم كمان يعملوا جماعة وهكذا. فده ما كانش يعني ما ادهمش الإمكانية إن هم يترخوا لنشأة أول جماعة. السبب الرابع إن هي أصلا في بدايات نشأة الماسونية كانت جماعة مضطهدة، جماعة خفية كان بتسعى لأهداف معينة ليها. كان الحكام شايفين إن أهدافها دي ضد الدولة، فكانت جماعة مضطهدة. اللي بيتعرف إن هو من الجماعة دي يا إما بيقتل يا إما بينفى وهكذا. فده ما اداهمش بردك الوقت أو المساحة إن هم يترخوا لتاريخهم. المهم، تاريخ نشأة الجماعة مش أمر مهم لينا قد ما المهم لينا إن احنا نعرف تأثيرها وأياديها الخبيثة على كل شيء سيء وكل كوارث وكل أحداث سيئة خبيثة بتحصل في العالم ده. فاحنا دلوقتي هنعرف يعني بعض الروايات عن نشأة الماسونية ليس للأهمية ولكن للمعرفة وفقط. الرواية الأولى نشأة الماسونية، ودي أكيد يعني على لسان واحد من داخل الماسونية من اليهود يعني اللي بيتميزوا بالخبث، إن بداية الماسونية كانت في جنة عدن. وده لما ربنا أقام محفل ماسوني في جنة عدن، وكان أول أستاذ عظيم لهذا المحفل هو يعني زعيم الملائكة الملاك ميخائيل. الرواية التانية وديت يعني مكتوبة في الدستور، أول دستور للماسونية اللي هو اتكتب سنة 1723، واتكتب فيه إن بداية الماسونية كانت على إيد سيدنا آدم، وانتقلت بعد كده من إيد سيدنا آدم أو من زعامة سيدنا آدم إلى كتير من الأنبياء بعده، وبعد الأنبياء اتنقلت منهم إلى إمبراطور روماني وهو يوليوس قيصر، وبرضك فضلت كده لغاية ما انتقلت في الآخر لملك بريطانيا جيمس الأول. الرواية الثالثة بتقول إن بداية الماسونية كانت على إيد الملك النمرود في عهد سيدنا إبراهيم، وده لما كان يعني تجبر جدا وكان تعلم السحر ويعلم السحر وكان زعيم السحرة.
فكان عامل جماعة خفية من هو زعيمهم وأفرادها كان السحرة اللي هو معلمهم. الرواية الرابعة بتقول إن مؤسس الماسونية هو سيدنا سليمان وقت بناء الهيكل، وده أكيد اللي يعني برضك بيبثوا هم اليهود. الرواية الخامسة إن نشأة الماسونية كانت على إيد الملك هيرودس سنة 43 ميلاديا، كان هدفها إن هي تمنع انتقال اليهود من الديانة اليهودية إلى الديانة المسيحية، لأن كان في توسع وانتشار جدا للديانة المسيحية في الوقت دوت. ف بدأت الفكرة بأن في مستشار مقرب جدا للملك اسمه حيرة اقترح على الملك ان هو ينشئ جماعة سرية خفية ليحارب نشر المسيحية ويردع من يريد ان يترك اليهودية ويذهب الى المسيحية بالقتل بقى والتعذيب والارهاب وهكذا. وبدأت هذه الجماعة بتكوين 9 افراد تم اختيارهم من خلال الملك ومستشاره المقرب حيرم. الرواية السادسة إن نشأة الجماعة الماسونية دي أو الماسونية العالمية دي نشأت في زمن سبي اليهود اللي هو السبي البابلي، وقت ما النمرود سبى اليهود أثرهم. وهنا في الوقت دوت اليهود اتعلموا السحر من إذا كان من الكتب اللي الجن عرفهم بيها اللي هي كانت مدفونة في عهد سيدنا سليمان، أو تعلمهم للسحر من خلال الملكين هاروت وماروت. وفي الوقت ده برضك بدأ تحريف إن هم يحرفوا التوراة. ففي الوقت دوت تكونت جماعة الماسونية، كانت جماعة خفية. الرواية السابعة بتقول إن الماسونية اتكونت على يد جماعة اسمها جماعة فرسان الهيكل، وده كان في سنة 1307. الجماعة أصلا بتاعت فرسان الهيكل اتكونت أصلا بهدف حماية الحجاج من أوروبا اللي رايحين يحجوا لبيت المقدس من المسلمين وكده. ده هدفها المعلن، إنما في الحقيقة كان هدفها التخريب والنهب وفعل المكائد في الدولة. فلذلك الملك أمر باعتقال كل فرسان الهيكل. تمكن بعض فرسان الهيكل من الهروب وعدم الوقوع في يد الملك، وهذه المجموعة اللي هربت قدرت تكون جماعة خفية اللي هي الماسونية. وفي روايات كتير جدا عن نشأة الماسونية، بس احنا هنكتفي باللي احنا قلناه، لأن في الأول وفي الآخر زي ما قلنا مش مهم عندنا معرفة نشأتها قد ما احنا مهم عندنا نعرف تأثيرها وأفعالها الخبيثة في العالم من ساعة ما تكونت لغاية ما احنا موجودين دلوقتي ولغاية يوم القيامة. فاضل بس ان انا يعني اقول لكم رأيي في نشأة الماسونية، وانا شايف ان هي مش هتخرج عن امرين 2. الامر الاول ان الماسونية عمرها ما كانت جماعة واحدة زي ما قلنا قبل كده، ان هي مجرد جماعة بتنشأ في بلد لظروف معينة لمجابهة حاجة معينة، وبتبقى جماعة خفية في زمن معين بيتنشأ عنها جماعة تانية في زمن تاني وهكذا. فهي عبر العصور لم تكن جماعة واحدة، ولكن هي جماعات كتير عبر في بلدان وأزمان مختلفة. كل جماعة بتنشأ في بلد أو في زمن وبتختفي، وبينشأ في زمن تاني وبلد تانية جماعة تانية. ممكن تكون بعض المنتمين لها بيعلم بعض يعني العلم عن الجماعة الأولانية أو الجماعة اللي كانت في بلد تاني أو في زمن تاني، بيمشوا على منهجها. السبب التاني وأنا بصراحة هو ده اللي بعتقده وبميل ليه، إن ربنا عز وجل يعني ما كتبش الخلود في الأرض إلى قيام الساعة إلا الإبليس، وإن قيام الجماعات الخفية مهما كان اسمها عبر الزمن كان مهمتها بس إحداث الفتن والقلاقل والخراب والدمار وكل شيء يبعد الإنسان عن عبادة ربنا ويبعد الإنسان عن طريق ربنا ويبعد الإنسان عن الإيمان بالله عز وجل. فاعتقادي إن ده سلاح من أسلحة
إبليس في الأرض لفتنة البشرية. هو مجرد بس إن هو كل وقت بيغير الأشخاص لتغيير الزمان، لتغيير المكان، أو بيغير أحد الأشخاص لموت تابع ليه أو غيره. فأنا اعتقادي إن الجماعة دي عبر الزمان ما هي إلا سلاح من أسلحة إبليس. وكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة عن نشأة الماسونية. وإن شاء الله عز وجل الحلقة الجاية نتكلم عن شيء آخر عن الماسونية يكون مفيد ويعرفكم بعض أسرارها. فأرجو إن الحلقة تكون عجبتكم. إن شاء الله عز وجل أدعوكم للاشتراك في القناة ودعمنا بالشير واللايك، وإن شاء الله عز وجل نشر الخير والدل عليه كفاعله. لكم من الأجر مثل أجرنا إن شاء الله عز وجل، يعني إذا كان ربنا عز وجل يكتب لنا أجر في الأمر دوت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.